السلام عليكم. اليوم سأشارك معكم أداة عجيبة، ريشة تحبير زجاجية. سأجرب الريشة اليوم ولأول مرة وبعيدا عن رسم المانجا. كما تلاحظون لها شكل أنيق وجميل، حتى أنك عندما تمسكها تعطيك إحساس مختلف عن إمساك الأقلام العادية. سأقوم في البداية بتمرين بسيط من أجل التحكم فيها جيدا. بطبيعة الحال هذا الفيديو ليس مراجعة، لن أتحدث في الإيجابيات والسلبيات، إنه مجرد تجربة أولية. لكن إذا أردتم معلومات أكثر اكتبوها في التعليقات وسأنشر فيديو جديد. بخصوص الثمن ومن أين اشتريتها، كل هذه المعلومات ستكون في آخر فيديو. لكي لا أطيل عليكم، مشاهدة ممتعة.
إذن أصدقائي، بخصوص الثمن ومن أين اشتريتها، أولا اشتريتها من موقع علي إكسبريس، وبطبيعة الحال اشتريتها كما تلاحظون هنا التاريخ نوفمبر، يعني السنة الماضية، وتقريبا وصلتني بعد شهر ونصف. الثمن تقريبا $2.43 بطبيعة الحال، زائد مصاريف الشحن، فأصبحت القيمة يعني $2.81. هذا كان في شهر نوفمبر. أما في اللحظة التي أصور فيها الآن الفيديو فتقريبا تساوي أكثر من $3. هذا كل شيء، في رعاية الله، ودمتم مستمتعين.